بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. إذا غادي نديرو درس آخر ديال الشكل الأسي لعدد عقدي. إذا غادي نحاول ندير واحد التمرين نجمعو فيه دوك شي خاصيات. إذا أكتب على الشكل الأسي للعدد العقدي 1 زائد إي جذر 3. ثم ثانيا ليكن تيتا عددا حقيقيا بحيث كوسينوس ديال تيتا على 2 ناقص بي على 6 موجب. اكتب العدد العقدي زد يساوي 2 اكسبونونسيال ديال اي تيتا زائد 1 زائد اي جذر 3 على الشكل الأسي. إذا نديرو الأول عاد نديرو الثاني. إذا هنا كاين واحد التذكير إذا غادي نحتاجو في هذا التمرين. كوس بي زائد كوس كيو تساوي 2 كوس ديال بي زائد كيو على 2 في كوس ديال بي ناقص كيو على 2. سين بي زائد سين كيو تساوي 2 سينوس ديال بي زائد كيو على 2 كوسينوس ديال بي ناقص كيو. إذا نديرو السؤال الأول هنا. عندنا 1 زائد إي جذر 3. هنا المعيار ديال هذا العدد هو جذر المربع ديال هذا أس زائد أس ديال كتعطينا 2. نعمل بجوج هي 1 على 2 زائد إي جذر 3 على 2. إذا تساوي 2 عامل. إذا شكون هو الكوسينوس 1 على 2 السينوس هو بي على 3. إذا الكوسينوس ديال بي على 3 زائد إي سينوس ديال بي على 3. إذا تساوي 2 وهذا هو اكسبونونسيال ديال إي بي على 3. مفهوم؟ إذا هذا هو 1 زائد إي جذر 3. مزيان. إذا غادي نشوفو السؤال الثاني. قالك اكتب العدد العقدي زد يساوي 2 اكسبونونسيال ديال إي تيتا زائد 1 على الشكل الأسي. إذا عندنا زد تساوي 2 اكسبونونسيال ديال إي تيتا زائد 1 زائد إي جذر 3. إذا تساوي 2 اكسبونونسيال ديال تيتا هذه راه كتبناها هي 2 اكسبونونسيال ديال إي بي على 3. إذا هنا ممكن نعمل بجوج. إذا تعطينا اكسبونونسيال ديال إي تيتا زائد اكسبونونسيال ديال إي بي على 3. إذا هذه تساوي 2. هذه اكسبونونسيال ديال إي تيتا هو كوس تيتا زائد إي سين تيتا وهذه كوسينوس ديال بي على 3 زائد إي سينوس بي على 3. إذا ممكن نكتب هنا هي كوس ديال تيتا زائد كوس ديال بي على 3 ونعمل هنا زائد إي سينوس ديال تيتا زائد سينوس ديال بي على 3. إذا غنطبق هاد الخاصية اللي شفنا قبيله كوس بي زائد كوس كيو تساوي هاد العدد. إذا هذه تساوي هذه 2 عامل. إذا كوس بي زائد كوس كيو هي تساوي 2 كوسينوس ديال بي زائد كيو على 2. إذا تيتا زائد بي على 3 على 2 في الكوسينوس ديال تيتا ناقص بي على 3 على 2 ثم زائد إي سين بي زائد سين كيو. هنا هي 2 سينوس ديال تيتا زائد بي على 3 على 2 في الكوسينوس ديال تيتا ناقص بي على 3 على 2. إذا هذه تساوي 2. ممكن نعمل هنا كاين واحد الجوج هنا جوج نخرج على برا. إذا تعطينا 4. إذا 4 كوسينوس
إذا هنا غادي نلاحظوا بأن العامل المشترك هنا هو كوسينوس ديال تيتا هذا، هذا هو العامل المشترك. إذا تعطينا كوسينوس ديال اش؟ تيتا ناقص بي على 3 على 2 هي تيتا على 2 ناقص بي على 6. اش كيبقى لينا؟ تتبقى لنا كوسينوس تيتا بلس تيتا على 2، هذه تتبقى لنا هي تيتا على 2 زائد بي على 6 زائد اي سينوس تيتا على 2 زائد بي على 6. إذا هذه تساوي إذا هنا 4 كوسينوس ديال تيتا على 2 ناقص بي على 6، وهذه تكتبت على كوسينوس ألفا زائد إي سينوس ألفا، هي إكسبونونسيال ديال تيتا على 2 زائد بي على 6 على 6. إذا هنا المعيار ديال زد، المعيار ديال زد هنا هو هذا العدد هذا عدد 6. إذا المعيار ديال زد هو 4 كوسينوس ديال تيتا على 2 ناقص بي على 6. وعندنا في المعطيات هذا موجب، هذا موجب، والمعيار خصو يكون ديما موجب. ثم لارغيومون ديال زد هو تيتا على 2 زائد بي على 6 بتردد 2 بي. إذا هذا هو الشكل الأسي للعدد زد. إذا نشوفوا العدد الآخر. اكتب العدد العقدي زد يساوي على الشكل المثلثي. الشكل الأسي نكمل لها التمرين هذا. نشوفوا التمرين الآخر. التمرين الآخر ألفا بيتا عددان حقيقيان بحيث كوسينوس ديال ألفا زائد بيتا على 2 موجب، ولنعتبر العدد العقدي تي يساوي. اكتب العدد العقدي على الشكل المثلثي. إذا التمرين 2 غادي نكتبو 1 زائد إكسبونونسيال ديال إي ألفا زائد بيتا على الشكل المثلثي. إذا هذا تساوي، إذا هنا هذه ممكن نكتبها على شكل مربع. إذا هنا زائد إكسبونونسيال ديال إي ألفا زائد بيتا على 2 الكل أس 2. وهذا غادي نحاول نطبق القاعدة إكسبونونسيال ديال ناقص إكس في إكسبونونسيال ديال إكس في إكسبونونسيال ديال صفر كيساوي 1. إذا هذا هو إكسبونونسيال ديال إي، ناخدوها هذه تاني ألفا زائد بيتا على 2 وكنضربو في الإكسبونونسيال ديال ناقص إي ألفا زائد بيتا على 2. إذا غادي نعمل هنا، باش غادي نعمل إكسبونونسيال ديال إي ألفا زائد بيتا على 2 عامل، خدينا وحده كعامل مشترك هي إكسبونونسيال ديال إي ألفا زائد بيتا على 2 زائد إكسبونونسيال ناقص إي ألفا زائد بيتا على 2. إذا هذه تساوي، إذا هذه إكسبونونسيال ديال إي ديال إي تيتا زائد إكسبونونسيال ديال ناقص إي تيتا. إذا هذه تتعطينا 2 كوسينوس ديال ألفا زائد بيتا على 2. مفهوم؟ شفنا في الدرس اللي فات. ثم إكسبونونسيال ديال إي ألفا زائد بيتا على 2. مزيان. إذا هذا هو، إذا بغينا نكتبو على الشكل الأسي هنا هو 2 في الكوسينوس ديال ألفا زائد بيتا على 2 إكسبونونسيال، هنا غير باش نرتبو ألفا زائد بيتا على 2.
مزيان. إذا هذا هو الشكل الأسي. نجيو دابا ديال تي. ديال تي تساوي إكسبونونسيال ديال إي ألفا نضرب في إكسبونونسيال ديال إي بيتا على واحد زائد إكسبونونسيال ديال إي ديال ألفا زائد بيتا تساوي ديال الفوقانية هي إكسبونونسيال ديال إي ألفا زائد بيتا والتحت راه كتبنا هنا هي جوج كوسينوس ديال ألفا زائد بيتا على جوج أو كنضربو في الإكسبونونسيال ديال إي ألفا زائد بيتا على جوج. إذا تساوي إذا هنا واحد على كوسينوس ديال ألفا زائد بيتا على جوج كنضرب في الإكسبونونسيال تندير هادي ناقص هاد التحتانية. إذا إي ديال ألفا زائد بيتا ناقص ألفا زائد بيتا على جوج. إذا هي واحد جوج كوسينوس ديال ألفا زائد بيتا على جوج ثم في الفوق ديال إي ألفا زائد بيتا على اثنين. هذا هو الشكل الأسي. إذا هنا هاد تي المعيار ديالها هو هذا لأن قلنا في المعطيات كوسينوس ديال ألفا زائد بيتا على جوج عدد موجب. إذا هي واحد على جوج كوسينوس ديال ألفا زائد بيتا على جوج هذا عدد موجب حسب المعطيات. ثم الارغيومون ديال تي هو ألفا زائد بيتا على اثنان بتردد جوج بي. مزيان.